نلحقوا لجمهورك، نظن انستغرام مليون ولا قريب مليون. قريب مليون، يوتيوب هو اللي مليون. مليون وانستغرام مليون. تتواصل مع جمهورك مثلا، ترجع انت شخصيا للجمهور، قال لي عجبك تعليق تقول له كذا ولا؟ انا surtout les messages، les commentaires ça dépend، بصح اليس ما تغيرش. ايه، واش قال لي؟ c'est normal كي تغير، c'est normal، je pense. كيفاش نفهمك؟ لانه شوف، ما تقوليش ما يلحقوكش ربما des messages تاع فتيات وين بالك. mais نقول لك la différence، علاش ما عنديش problème في هذيك الناحيه، c'est que اللي يحبك par exemple ما يعرفكش، يحب موسيقتك، يحب مكسايب، donc تبقى هذيك هذا جواب دبلوماسي. Non mais c'est vrai، non بصح c'est la vérité au fait. هذا جواب زعما كي الحب تاعي مع ال fans. انا ضربت الكره لل touche. تراقب مثلا الزوجة تاعك، تراقب مثلا الانستغرام، شكون بعث له شكون ما بعثلوش؟ non non non، علاش ما تراقبش؟ parce que لو ولات تراقب صافي جماعة y a pas de confiance، parce que باش حاجة تنجح لازم la confiance، لازم شغل باين باللي، كيفاش نفهمك، على بالها la valeur تاعها عندي، على بالها بلي انا على بالي باللي بلا le support و l'encouragement كلش تاعها وتاع la famille ما نلحقش وراني اليوم. هذا يعرف يجاوب. donc من هو الجمهور؟